بالك تبالك سهلة تخرج ب 3 points خارج ارضية ميدانك وب10 لاعبين في ستادك، ماشي سهلة خوتي. دارها الونسو اليوم يا درا ب10 لاعبين في ال terrain. ريال مدريد contre ريال سوسيداد تخرج ب score 2-1 بهدف كيليان مبابي واردا جولر بعد طرد المدافع هويسن ببطاقه حمراء بعد تدخله الخشن على مهاجم ريال سوسيداد. كاع هكا خوتي شفنا بزاف صوالح في الماتش، تعليمات ونصائح على خط التماس من تشافي الونسو للاعبين، تغطيه وادوار دفاعية من فينيسيوس اللي ما كناش نشوفوها في عهد انشيلوتي. حاجة واحدة اخرى خوتي، الونسو كي شاف لي سوسيداد راه attaquer la zone تاع مدريد بزاف وما بقاش بزاف باش يكمل الماتش، دخل كاع les défenseurs تاع ريال مدريد بما فيهم ميليتاو، الابا، اسينسيو، ترينت الكسندر ارنولد، كاع هادو كاع داروا ادوار دفاعية جبارة خوتي. واللي زاد حمى مليح خط الدفاعي تاع مدريد في الماتش تاع سوسيداد اليوم تيبو كورتوا خوتي، هذا تصديات رائعه، خروج موفق، حضور ذهني في التقاط الكرات العالية والطويله وحتى القصيره. واللي خرج l'homme du match شكون؟ كيليان مبابي، ال buteur تاع لا ليغا. السلام عليكم.